ما كاين ما احسن البنات انكم تبداو نهاركم بصلاة الفجر وتقراو ما تيسر من القران. وكذلك جعلناكم أمة. Vraiment النهار ديالكم كيدوز فيه البركه. وفقت الصباح على هاد la commande، اللهم بارك. واحد la cliente ديالتي fidèle، الله يبارك ليها في عمرها يا ربي ويدخلوا ليها بصحة وسلامه، خدات مني هاد المعطرات، هاد ال pack ديال 5 ديال les sprays وجوج ديال les diffuseurs. من بعدها يا البنات ومن بعدها نط نيشان كنظف البيت. كيف ما كتشوفوا هاد السبراي البنات راني شاركته معكم، راه la vidéo كاين في ال live، درت معكم live وبارطاجيتو، ال live راه مسجل، دخلوا وشوفوا كيفاش كيتصاوب، راه خطير جدا، معقم ومنظف وطارد للحشرات، خطير جدا البنات. كتمسحي به الاسطح ديالك وكتعطري به حتى المنزل ديالك، وكديري حتى في les toilettes، وكذلك رشوة حتى في الحوض ديال الكوزينة ديال فين كنغسلوا الماعن، راه حتى الا كانت شي ريحه غير مرغوب فيها كتختفي تماما. وهنايا راه خلى ليا واحد الرويحه غزاله في l'entrée ديال الدار، البنات جربوه وما تندموا. من بعد ما مسحت رجعت هنايا les accessoires درتهم في l'entrée، دايرة داك les diffuseurs باش يرخيو ريحه زوينة. ومباشرة دزت هنايا كنظف السريجمات، الزجاج ديال السراجم. صافي هذا كان الروتين بسيط جدا البنات. اللي بغيت نركز عليه هو ان صلاة الفجر vraiment اليوم ديالك تتكون فيه البركة. انا هذا النهار ما خليت ما درت فيه وساليت بكري، ونهاري ما شاء الله مازال طويل ومازال فيه ندير فيه بزاف ديال الحويجات. من مورا البنات ما كملت التنظيف ديال النوافذ كاملين ديال الدار، من موراها مشيت درت واحد الوصفة اللي غنشاركها معكم دابا. وصفه البنات راه ما تصورتليش للاسف، صحابني صورتها ساهله. المهم سطيله كديري فيها القرفه والخل والماء دافي، قريفه غير شوية، وكتسيقي بها، كتخلي لك الزليج ديالك تيلمع ومعقمه في نفس الوقت، ما كيجيوكش الحشرات ولا كنمل ولا هادي ما كيبقاش، وحتى الزليج كتبقى فيه واحد la brillance واعرة بزاف البنات. صافي هنا منين ساليت مشيت كنعطر البيت. كيف ما كتشوفوا عطرت بومبوصه، vraiment كتخلي واحد الريحة ديال la fraîcheur واعرة بزاف البنات. صافي عطرت هنايا l'entrée ديال الدار، وهنا كيسالي la vidéo ديالي. ولا عجبكم ما تنساونيش من les likes و les commentaires زوينين.